مرحبا يا أجد، كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. أنا اسمي لمار أحمد، جبت لكم أكلة كتير طيبة اللي انتم بتحبوها، les éclairs، أطيب وأسهل حلو للضيافة. بدنا بسكوت وكاكاو وزبدة مكثف. بنكسر بسكوت السادة، نحضر شوكولا من زبدة والكاكاو، حليب مكثف، نخلطهم مع البعض، بنحركهم كتير منيح، نحط بقالب مربع اكلنا بالصورة. بنعمل شوكولا ونحطها على الوجه، نحطها بالثلاجة، بنحطها بالثلاجة ساعتين جماد. جربوها راح تحبوها كتير كتير. عجبتكم كيك لا تنسوا تحطوا like واشتراك. بحبكم كتير كتير. كل المنظر ما أحلاه، الطعم yummy. انطرونا الوصفات التانية.